الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. आप पहले आ जाए 15 मिनट तक पहुंच जाए 15 मिनट وسراجا منيرا. وبشر
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق